عسلامة يا حبوباتي، شنو أحوالكم؟ لاباس؟ كيفنكم؟ شعاملين؟ أي سيدي، حبيت نهني كان يتفرجوا فيا ولا اللي راوني ولا اللي يعرفوني اللي عندهم الباك، ان شاء الله ربي يفرحكم ديما، وان شاء الله ديما فرحانين، مبروك نجاحهم، وان شاء الله ديما متألقين، ان شاء الله من حسن الى احسن. واللي عنده فرحة زادة، وجماعة الابتدائي والثانوي زادة فما شكون نجح. كان على ولدي نهارين هذوما ياخذ carnet، ان شاء الله ربي ينجحه. ان شاء الله ديما ايامنا فرحة وسعادة يا ربي. عندي نهارين نقوم كان على الصغاريات، ان شاء الله ديما فرحانين. هيا حبوباتي، هوني قلت نمشي لهم في ذاك الصالة نتاعي بالكدا ونسمي بسم الله، نقول بسم الله ولا اله الا الله. نحيت les jeux de canapé كيما تراو فيهم، قلت فهمنا، قلت من بعد العيد راهو باش نحيهم، لازم يتنحاو، معناتها اللي ريحتك المشوي والدار وكل لازم. وننقذ تركنها ونتفقد تركنها ونمسح على راحتي، وهذوكم باش تحطوا في الماكينة. كل مرة هكا نتفقدوا بيت، كل مرة نتفقدوا تركينا. وهوني نحيت المرقوم هذاك، نحيته راهو carrément، معناتها نحيته باش نغسله بحول الله، هو وال tapis نتاع بيت النوم تو تراوهم، حطيتهم في المنشر باش نعملهم حكة ونغسلهم زاده. لازمهم يتغسلوا معناتها ولازمهم ينضافوا، حسيتو توسخ، ما تعرفوا لازم هاك العكلة وك الدورة هذيك في الدار وك المسحة والنقدة التريكن، حاجة لازمة. ربي يعطينا القوة وكهو في البدن ويعطينا وسع البال وذيك هو. قاعدة معناتها نجبد تحت زيد قاعدة نكنس تحتهم كيف ما تراو فيا، والله نزرب ماك تعرف مازال الفطور. تعرفوا أكثر حاجة تتمسخ في الدار معناتها هي السالة. أنا قلت لكم déjà البارح في الفيديو نتاع البارح قمت مسحت ورجلت أموري، أما السالة البارح في العشية بدعوا بها وليدي، بدعوا بها وبيا الزوز. هيا قلت لك المرقومة هذيك تمسخ هاي مرة واحدة، نحي وانفض وامسح على راحتي وكهو. هيا سيدي هوني عاد جبت حشيكم هكا السطل والخيشة هذيك هو، امسح ورا التريكن بعد ال canapé هذيك، بعد هذيك امسح منا اعمل منا. والله وفرحانة زيادة، أنا راني نفرح مع العباد الكل ونحزن مع العباد الكل. الإنسان اللي كان عنده حاجة توجع فيه ولا حزن ولا حاجة نحزن وفرحانة تبارك الله. حومتي نهارين وهي عامرة تزغريت وعامرة فرح ما شاء الله، معناتها عندي نهارين كيما قلت لكم وانا نقوم كان على وراري وراري. والله قد فرحت لجماعة الباك. فما فيديو نتفرج فيها أنا وولدي، هو ناجح من سوسة تبارك الله، جاب 17 virgule apparemment، وهكا بو كيفاش امي يحملوا فيه، يا ماما علاش هما هكا؟ قلت لي يا ماما راهو نجح في الباك. والله وندعي قلت يا ربي يهديه، ويا ربي ان شاء الله وليدي يكون متفوق زايدة يا ربي في قرايته، وبنيتي زايدة يا ربي، puisque معناتها ساجد اكبر من اخته توا ان شاء الله باش يقرا سنة ثانية ان شاء الله ربي يسهل. والله ودموعي هبطت، والله محليها محليها هاك الفرحة ما تشريش بالدنيا الفرحة ذيك. ربي يفرح كل عائلة يا ربي، امين يا رب العرش العظيم يا ربي، وان شاء الله ديما الفرح دايم. وهني كيما ترى فيا قريب نكملها معناتها السالة. فهمتوني؟ كما قلت لكم ما عندنا ما نعمل، لازمنا نفقدوا تراكمنا الكل. باي باي عليكم. والله قلت لكم راهو هكا نبدا نستخيل فيكم، نتونس بيكم، نستخيل انتم تراو فيا ومعايا وبحذايا. تعطيو énergie معناتها راهي positive برشا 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 برشا. كيف نرى les likes نتاعكم وكومنتاراتكم نحسكم اللي انتم معايا، فهمتني؟ وبصراحة فيديوهاتي تستحق اكثر nombre de vues معناتها واكثر like بصراحة، كتشجيع ليا معناتها. وانا تعرفوني قداش نحبكم وما نبخلش عليكم، وانا نعرفكم انتم حبوبين وباهين ومحليكم زاده. واني معناتها presque ça y est كملتها ودخلت هوني بيت النوم، نحيت ال tapis نتاع بيت النوم كيما ترى فيا، وكهزت من المنشر خرجتهم من المنشر باش نغسلهم بطبيعتهم. وذم ال tapis الثانيين. وهوني كملت مسحتها هي بطبيعتها الكل، هاكا ترى في الشباك محلول والكل، عطيتها حقها بالكدا بالكدا في المسحان زاده. والله زاد ما ننسيش دارنا، ربي يفضلهم لي، معناتها هما اللي شادين وليدي، معناتها سبحان الله، كان مش من هما بحذايا وعلى الحوسة هذه ما خلطش اني باش نزرب ونكمل برشا قضيات. انا وليدي متعلقين برشا بدارنا، puisque معناتها ولدي جبته معناتها من تونس لهوني المحمدية، عمره عام وشهرين presque معناتها، وما نكذبش خواتي قايمين بالواجب واكثر معاهم، وبنتي معناتها من ولدتها من هي لحمة صغيرة في يدهم معناتها. اولادي متعلقين برشا، ما نجموش يبلوا دار امي معناتها، ما ينجموش يباتي صباح نبداو نفطر وقتاش نمشيو لدار امي، هاي نمشيو لدار امي والله. واخوتي تعبين ومقدره تعبهم وكا يعلم بهم ربي، ولاهين بامي بالكدا بالكدا. وربي يفضلهم لي معناتها، هكا معاونيني بالكدا وهازين حمل عليا معناتها ثقيل ثقيل على ظهري. اني انا كنت نخدم معناتها بعيد، كنت نخدم في طريق رواد، بصراحة، وولادي كحدهم عليهم يحبوهم برشا زاده. اي هوني كملت مسحاني ودنيتي وكل شيء، دخلت جبت عندي كعبة حوت، جبت نغسل فيهم، نودكم ونشهيكم ان شاء الله ديما نحوط عليكم يا حبوباتي. كعبة ورقة متوسطين كيما تراو فيهم، جبت نغسل فيهم باش نعمل كعبة حوت في الكوشة. وشنو باش نعمل كيما تراو فيا الخضرة بجنبي، باش نعمل كفتاجي باهي. قلت شنو باش نعمل، شنو باش نعمل، هاكا ديما اللحم ديما ما نعرفش شنو يبدل. هذاك الحوت قدامكم قاعدة نغسل فيه، وهيك البطاطا والقرع الأحمر والقرع بوت الزين هذاك الأخضر، وقرينات فلفل وكعبات طماطم، فهمتوني؟ بطبيعتي باش نقليهم وباش نقصهم هكا من بعضهم الكل ونعمل كفتاجي. هذاك الحوت اللي شريته زاده مع السفن هذاك قبل بنهارين من العيد الكبير. نغسلوه بالكدا كيما تراو، كيف ما تراو هكاكا، وباش هكا باش نقصهم، باش نحلهم فعل هكا في الوسط، باش من بعد كي نحط الفاح يدخل في وسطهم. هكا ترى فيا هكاكا نشرح فيهم في الوسط، باش من بعد كي نحط لهم الفاح نتاعهم يدخل في وسطهم هكا. وهون يا حبوباتي خديت صحفة صغيرة حطيت فيها كمون، تابلو كروية، فلفل أكحل، ملح وثوم، معناتها بهرس الثوم وزيت باهي. خلطتهم مع بعضهم وعملت فيهم عصر قاص كبير، خلطتهم مع بعضهم. وتوا باش نحط نبدا نفوح بالحوتة ونحط في الطبق كيما ما تراو فيه، وندخل ما بين هاك الفتوحات هذوك اللي حيتهم بالسكينة، فهمتوني؟ قاعدة نعبي بيه بالفاح بالكدا بالكدا باش يجينا كيكة بنين وفاوح والكل. كيما ترى فيا قا شيختهم بالفاح. كيما تراو هكاكا قلت لهم عمو فالفاح شيخو، والله تبارك الله نطيب فيه ممكن الريحة خارجه بسم الله ما شاء الله. نودكم ولا نشهيكم يا حبايباتي، والله نودكم ولا نشهيكم. ما تراو معناتها خذاو حقهم بالوافي زاد، باش تجي حاجة بنينه وحاجه تحفونه زاد. انا نحبو هكا خير من مقلي، ما نحبوش مقلي برشا الحوت انا بصراحة، نحبو هكا ولا يبدا مشوي فوق الكانون، والله يعطي بنا مش normal. هذيك هذه معناتها presque اخر كعبه تو عطيتها حقها من الفاح زاده، هي ما يضيع شي، ما يضيع شي، تك تك ما يضيع شي. كيف ما تراو حتى كي طاحلي في ال bol هذيك هزيته ورصفتهم هكاكا بالكدا بالكدا. كيف توا هاكا نوري فيكم في الحوتيت، قاعدة نوري فيكم في الحوتيت. توا باش ندخلهم للكوشة، بطبيعتها هي قاعدة تسخن الكوشة. باهي هوني بديت في نقلي في الخضرة نتاع الكفتاجي، قليت البطاطا، حطيت البطاطا قاعدة تتقلي، ولا الخضرة أنا راني نقليها مسوسة، ما نملحش معناتها. من بعد ما نقطع الكفتاجي والكل وقت نحط فيه شوية زيتونة وشوية ملح، نحطهم بالكدا معناتها نحركهم مع بعضهم. هوني معناتها قاعدة نقص في باقي البطاطا اللي مازالت. déjà ترى في يدي مبلول من القضية، اقسم بدين الله القطعة اللي تطيح في الماعون نغسلها، وما حبيتش نوريك الماعون، قلت يزيكم الماعون هكا متروينا نغسلو كان في الماعون. ولا الماعون تعرفوا يا جماعة الكل ما يوفيش من اللافابو. وهوني بعد ما كملت البطاطا حطيت القرع الاخضر هكاك قصيته rondelles زاد هو. باهي هوني كملت القرع الاخضر، توا حطيت القرع الاحمر. تعرفوا قداش يبان زاده في الكفتاجي القرع الاحمر. تعرفوا الكفتاجي مش كيما التسيره، التسيره في الفلوس طماطم هكا هاو، كان زدت هكا طرف بطاطا قليتها حطيتها على جنب مش معاها معناتها تتخلط. الكفتاجي يحب البطاطا والفلفل والطماطم والقرع الاحمر القرع الاخضر، ماذا بيك تزود في القرع الاحمر زاد الاخضر خاطر يعطي بنه مش normal. وهوني بعد ما كملت قليت هذوكم قليت أربع كعبات عظم قبل ما نرمي الفلفل والطماطم، واللي يتيح منهم راهو نقصو، فهمت، باش ما يصعبش عليا القصان بعد ما دام هي سخونة تك تك تك. وهوني باش نحط الفلفل، وهوني حطيت الفلفل قاعد يتقلى كيف كيف زاد نقشرو هو سخون انا راه، فهمتوني. بربي سامحوني على الحس، فما مرمى بحذية وفما صغار، سامحوني كان قاعدين تسمع في حس ربي. وهوني بعد ما كملت قليت الفلفل والطماطم كيما تراو الكفتاجي نتاعي حضر، قصيتهم الكل مع بعضهم وفوحتهم بنكيتا ملح وشوية زيتون، خاطر قلت لكم راني خضرة ما فوحيش نتاع الكفتاجي، وزينتها من فوق بالبطاطا، وذاك المكعبات الحوت نتاعي. بربي ما تنسونيش في ال abonner وال like، ونحبكم برشا.